مرحبا جميعا واهلا فيكم في الدورة التدريبية الخاصة والأولى من نوعها في منتدى الرابح العربي. تهدف هذه الدورة لتثقيف المتداولين عن كيفية استخدام المؤشرات الفنية بطريقة علمية من أجل معرفة حركات السوق المستقبلية. إذا كان لديكم أي استفسار الرجاء المشاركة في المنتدى وسوف يتم الرد على كافة استفساراتكم إن شاء الله. يقدم منتدى الرابح العربي خدمة التقارير المجانية عن طريق الايميل او SMS. النظام الذي نستخدمه نظام فيرتكس FX الشهير الحائز على جوائز عالمية. الشركة التي نتعامل معها شركة يوتريد FX الرائدة في تداول الفوركس. هلا نحكي على درس كتير مهم هو الستوكاستكس. كتير من الناس بيستخدموا الستوكاستكس بالطريقة الخاطئة، فقررت انه اقوم بتدريبكم على الستوكاستكس وشرح الطريقة العلمية لاستخدام الستوكاستكس. تم تطوير نظام الستوكاستكس من قبل جورج سيلين عام 1950. كان يستخدم مؤشر المومنتم اللي بيساعد على قراءة تكوين الستوكاستكس. بيستخدم 3 قراءات: الكي بيريود 12، كي بيريود البطيئة 2، والدي بيريود 3. كثير من الناس بفكروا انه اذا الستوكاستكس كان فوق خط ال80 فهي مناطق بيع، واذا كان تحت خط ال20 هي مناطق شراء، وهذا مفهوم خاطئ جدا. اذا كان فوق خط ال80 معناه سوق احتماله انه يصعد كتير عالي، واذا كان تحت خط ال20 احتماله انه يستمر بالهبوط احتمال عالي جدا. فالطريقة اللي بيستخدموها انه بنبيع اذا ارتفع فوق ال80 او نشتري اذا نزل لخط ال20 فعلا طريقة خاطئة ومفهوم خاطئ. فان شاء الله اقوم بتصويب الفكرة العامة لطريقة استخدام الستوكاستكس. ندخل على نظام الفيرتكس، ندخل على تشارتس. هو عبارة عن انديكيتور. ندخل على ستوكاستيك اوسيليتور، نعمل اد. طبعا لازم نغير القراءة. لاحظوا القراءات اذا بتسجلوها 12 2 3، البطيء 2 والبيريد 3. بنحط هون الكي بيريد الاولى 12، كي بيريد الثانية 2 3. استخدموا السمبل موفينج افريج وبتعملوا ابلاي، بيطلع عندنا خط الستوكاستكس. بتلاقوا انه اذا الناس بشكل عام بتفكر انه اذا الستوكاستكس نزل تحت خط الصفر فهو تحت خط ال20 هي شراء، واذا فوق خط ال20 هي بيع. فعلا طريقة خاطئة وبتؤدي للخسارات حقيقة. فبدنا نكون حذرين كيفية استخدام الستوكاستكس. الستوكاستكس يستخدم فقط في حالة الدايفرجنس على الستوكاستكس مقارنة بحركة السوق. هلا بدي افرجيكم اياها. لاحظوا هي عندنا السوق، هي بدها تطلع فترة طويلة من الزمن. اوكي، بنبلش هون بتلاقي السوق هون هابط، وهي عندنا السوق عامل له الستوكاستكس منخفض جدا. هون السوق رد هبط اوطى من النقطة هاي. لاحظوا النقطة هون هبط بمستوى اقل منها، ولكن الستوكاستكس لم يهبط. هذا اعطانا بوزيتيف دايفرجنس صعود. لاحظوا الخط الاولاني كيف درسمه، السوق هابط ولكن الستوكاستكس كان يعمل حركة عكسية لحركة السوق وهي الصعود. لا يتم الشراء في الستوكاستكس الا بعد ان يقطع خط الصفر، يعني يكتمل النموذج ويقطع فوق خط الصفر، خط ال20 عفوا، نشتري. فاذا بدنا نشتغل على الستوكاستكس بالطريقة الصحيحة، لاحظوا ما بشتري هون ولا بشتري هون، بشتري فقط لما السوق يقطع الخط ال20. هلا مش فرجيكم النقطة بالضبط لازم نشتري عليها، هي النقطة هاي بالمنطقة هاي. لما السوق هون نزل واعطانا لو جديد، وهون لو واطي وهون لو اعلى عكس الحركة، بشتري بالنقطة هاي. فلاحظوا اشترينا هون. خلينا نشوف كم النقطة كان الواحد استفاد من السوق. كان السوق 127، صعد السوق ل 137. 1000 نقطة على مؤشر بسيط. الشطارة كيف الواحد يقرأ المؤشر. خلينا اعطيكم منطقة ثانية. لاحظوا هي هون
هي السوق عالي وهون السوق سوى اعلى، هون ستوكاستكس عالي وستوكاستكس اعلى، هذا لا يعتبر دايفرجنس عشان هدول نفس الشكل. بنستخدم يمكن مؤشر ثاني لقراءة المنطقة هاي، ولكن الستوكاستكس ما بعطينا مؤشر بيع، فما بنستخدم الستوكاستكس للبيع. حتى لو نزل شوي السوق ما بنستخدمه، فقط نستخدمه في حالة الدايفرجنس. امتى بكون حالة دايفرجنس؟ لو هذا صعود والستوكاستكس كان عكس، فبنستخدم الدايفرجنس. خلينا نمشي بمناطق ثانيه في السوق، عفوا نعمل شويه سكرول اسرع. لاحظوا هاي منطقه هبوط والسوق هبط اوطى، هون ستوكاستكس منخفض، مع انه السوق هبط اوطى لاحظوا ستوكاستكس كان اعلى، وفعلا هذا دايفرجنس كثير قوي، لانه السوق بعد ما صارت الحركه هاي ارتفع ارتفاع عالي جدا. هاي فرجيكم الحركه، لاحظوا هاي ستوكاستكس والستوكاستكس، ستوكاستكس هابط، عفوا السوق هابط والستوكاستكس معاكس. واذا حطينا حركه السوق بتلاحظوا السوق ارتفع من منطقه 119 ل 139 2000 نقطه. خلينا ندخل على منطقه ثانيه للستوكاستكس نشوف. انا بدي احاول الاقي ستوكاستكس، لقينا الصعود، نلاقي ستوكاستكس هبوط ان شاء الله. هي لقينا ستوكاستكس هبوط مع انه غير متكرر الحركه، ولكن حركه فعلا فعاله. لاحظوا هون عندي السوق عالي، ستوكاستكس عالي جدا والسوق عالي، هون السوق سوى اعلى والستوكاستكس اوطى، يعني حركه على تشارت كانت الرسم البياني كان صعود، ولكن الستوكاستكس الحركه معاكسه. فلاحظوا السوق اعطانا اشاره البيع هون وهبط السوق. خلينا نشوف قديش من لحظه الستوكاستكس هبط السوق من منطقه 159 لمنطقه 123، تقريبا 2600 نقطه. شكرا شباب لمتابعتكم درس الستوكاستكس الدرس الخامس في دورة الرابح العربي.